شارع 16، واحد من أرقى الشوارع بدنفر، بقلب مدينة دنفر. شيراتون. هذا الباص اللي قدامنا هذا هلأ رح اخده على ال Union Station وبروح على بولدر. شايفين الباصات هدول مجانا، بينقلوا مجانا.